ليس به أي مرض. يوسف لا ينتوي الانتحار. محفوظ ليس به أي مرض ولا ينتوي الانتحار. أي حاجة وقعات ليوسف أو محفوظ تتحمله الدولة المغربية في الأجهزة ديالها العليا. عاش الشعب! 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 هذه المسؤولية تتحملها الدولة. أكثر من شيء آخر هو أنه اليوم علاش جينا كاع حنا باش نديرو مهرجان فني 20 فبراير. الناس الشعب المغربي تيطالب بالحقوق ديالو، كيطالب بهاد البلاد شفارة. عوض ما تحاصرونا حنا وسير قولوا للأجهزة العليا تقول لكم شكون هما الشفاره الكبار في هذه البلاد وحاصروهم. وشوهتوا البلاد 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 والرشوه والفساد. حرية كرامة عدالة اجتماعية. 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 وعدالة وكرامة اجتماعية. اللي بغينا حقوقنا كنتقمعوا، ملي بغينا غير نفرحوا ونغنيو كنتقمعوا ايضا وكنتحاصروا في الوقيته، وخص كلشي يعرفها. في الوقيته اللي الدولة المغربية والمجالس ديال البلديات على وقمعونا وحاصرونا. كان ايضا غادي تجي فرقه ديال زرياب، فرقه ديال زرياب اللي كان فرقه ديال زرياب اللي هما ولاد الشعب وكيغنيو للشعب، وايضا كيغنيو باش في بلايص اخرى تيقدروا يمشيو للاوتيل ويغنيو باش يكسبوا ما ياكلوا. كانوا بغاو يخليو هذاك الليلة والفلوس اللي بغاو يشدوا باش يجيو يغنيو لينا حنايا فابور. كان ايضا فرقه الشدى، كنا سنشكو الجماهير وتحية وتقدير الفنانين الجماهير تحية وتقدير الفنانين الجماهير تحية وتقدير الفنانين الجماهير. كانوا معاد كلكم كتعرفوا جيهان واش دار فيها المخزن في هاد البلاد 26 فبراير. واكدوها جيهان، هذيك الحمامة كانت جاية من كلميم على قبل 20 فبراير باش تعطينا احاسيسها وباش تعطينا جزء من روحها، لكنهم منعوها انها تغني لينا، منعونا اننا نفرحوا بها. كلنا فدا فدا فبراير صامده، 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 كلنا فدا فدا فبراير. ايضا غادي تجي مجموعة ديال خطوة. وكانت ايضا كان مقرر قبل ما يعتذر لان عنده التزامات كان غادي يجي بزيز وكان غادي يجي رشيد غلام. بالنسبة لينا الا كنا حرمونا من المهرجان الفني في الوقيته اللي كيمشيو يحرصوا مهرجانات اللي كتمشي بموال الشعب واللي كدير قيم ديال الميوعه وقيم ديال العام زين، فراه نعتبر ما وقع اليوم كي قلتي شوها، ولكن مع ذلك كنعتبروا بأن ما وقع اليوم هو أكبر وأجمل من 1000 مهرجان. حركة 20 فبراير بأكادير الكبير ترسم ملحمة أخرى في النضال، ملحمة أخرى في الصمود، ملحمة أخرى في الإباء. اليوم تبرهن حركة 20 فبراير بأكادير الكبير على أن هذه القضية التي تناضل من أجلها هي قضية لا تراجع عليها. اليوم نؤكد للجميع، نؤكد لمن يريد أن يسمع ذلك، لن نتراجع قيد أنمنا على المطالب ديالنا، لن نتراجع أبدا ولن نستسلم. معركتنا مستمرة. 20 فبراير ولدت لكي تستمر.